مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نصلحوا ليكزيرسيس نيميرو 2 من الباك، من السيسيون برينسيبال نتاع باك 2019 في المات بالنسبه للسيكسيون ايكونومي جيستيون. دونك هذا لينونسي نتاع ليكزيرسيس 2 شنو يقول؟ Dans le tableau suivant, on donne l'évolution du prix moyen en millimètres d'un litre d'essence sans plan entre les années 2009 et 2017. Donc بين عوام 2009 و 2017 عطاونا l'évolution نتاع البري موين بالملي نتاع إترا essence sans plan. Donc, كما تنجموا تشوفوا العوام من 2009 ل 2017 ils ont classé les années par rang. Donc le rang يمشي من 1 ل 9. كما تنجموا تلاحظوا معناتها بين une année et une autre le rang augmente de 1. وعطاك le prix moyen نتاع l'essence في كل عام 2009 1270 2010 1320 ainsi de suite. السؤال الأولاني اللي سألوه لك هو représenter le nuage de points de la série statistique XI YI dans l'annexe 6 juin. دونك نتعداو immédiatement نجاوبو على الكيستيون هذي. دونك قبل ما نبداو نصورو السيري ستاتيستيك نتاعنا نركزو شويه ونشوفو شنو عندنا. نعرفو احنا اللي هذه سي اون سيري ستاتيستيك دوبل. كيفاش عرفناها سيري ستاتيستيك دوبل؟ على خاطر تو سامبلومون عندنا دي اكس اي وعندنا دي زيغاك اي. دونك سي اون سيري ستاتيستيك دوبل. دونك اش نجيو نعملو احنا؟ نجيو لاكس دي زابسيس ونصورو عليه لي اكس اي اللي هما الغون دو لاني في الكا هذايا في ليكزيرسيس هذايا، ونجيو لاكس دي زوردوني ونصورو عليه لي زيغاك اي اللي هو في البروبليم هذايا البري موين. ومن بعد نبداو نصورو في لي بوان نتاعنا. كيفاش باش نصوروهم لي بوان نتاعنا؟ اون فيت سي تري سامبل. نجيو ناخذو كل اكس اي، نشوفو الاي اي كي كوريسبون ا سو اكس اي، ونصورو لو بوان اللي الكوردوني نتاعو الاكس اي هذاك والاي اي هذاك. باغ اكزومبل هنا عندنا توا 1 و 1270. دونك شنو نجي نعمل؟ نجي نمشي للاكس دي زابسيس، ناخذ لو بوان 1، نطلع معاه بيربونديكولير على لاكس دي زابسيس، نمشي للاكس دي زوردوني، ناخذ البوان 1270 باش يجي ابوبري لهنا، نطلع معاه بيربونديكولير على لاكس دي زوردوني، الانترسيكسيون نتاعهم باش تطلع لي البوان اللي حاجتي بيه. كيف لهنا نصور البوان دو كوردوني 2320، نمشي لاكس دي زابسيس، ناخذ البوان 2، نطلع معاه بيربونديكولير، نمشي ل 1320 على لاكس دي زوردوني، نطلع معاه بيربونديكولير، الانترسيكسيون نتاعهم هو البوان نتاعي، انسي دو سويت حتى كي نكمل لي 9 بوان اللي عندي. وهكا نكون صورت النيوج ستاتيستيك نتاعي اللي طلبوا مني. وهكا معناتها كملنا الكيستيون هذيا، ونتعداو دونك الكيستيون اللي من بعدها. دونك كملنا جاوبنا على البوتي ان بوتي تا، وتوا باش نجاوبو على البوتي بي. في البوتي بي شنو مطلب منا؟ قالنا جوستيفيي كو سو نيوج بيرمي دونفيزاجي ان اجوستمون افين. اش معناتها الكلام هذا؟ اون فيت يحب سالنا، هو قال لنا est-ce que le nuage de points هذا je peux l'approximer par une droite affine. est-ce que les points نتاعي l'éparpillement نتاع les points هذا، est-ce que كي نجي نشوف les points نتاعي est-ce que نجم نقربهم لون droite، est-ce que نجم نردهم اون droite؟ علاش هذايا؟ باش نجمو نعملو دي بروجيكسيون دون لو فيتور. خاطر كي يبدا عندك دي بوان مفرقين في اون سيري ستاتيستيك ما تنجمش تعمل عليها اون بروجيكسيون. باغ كونطخ كي تبدا عندك اون ايكواسيون كي لي سي بوان لا اللي هي باغ اكزومبل اون droite affine في الكا هذا، وقتها تنجم تعمل بروجيكسيون دون لو فيتور. دونك هات نشوفوا كيفاش باش نجمو نجاوبوا على السؤال هذا. نرجعوا دونك للنياج دو بوان نتاعنا ونثبتوا. اون فيت كنتلاحظوا في النياج دو بوان نتاعنا لي بوان نتاعنا تخش عليهم اون دروات، معناتها نجم هكا نتخيل في مخي اون دروات اللي تتعدى بيناتهم دو مانيير انه يبداو لي بوان الكل قراب لها على الاخر. دونك هذه هي لا جوستيفيكاسيون. اون فيت لا جوستيفيكاسيون باش تتقال بالطريقه هذه، مي اون فرونسي ماناش نقولوها بالعربي. دونك يا تخوا مانيير دو دير سا. الطريقه الاولى سي دو دير tout simplement la forme allongée, allongée du nuage permet d'envisager un ajustement affine. La méthode de Fenech-Ney, la méthode de Fenech, les points du nuage semblent se répartir autour d'une droite. Je les points موجودين تخش عليهم مفرقين autour d'une droite معناتها على اليمين ويسار الدروات هذي. والا la troisième méthode c'est de dire, la troisième manière مش méthode, c'est de dire le nuage est allongé selon une droite, donc il permet d'envisager un ajustement affine. ثلاث حاجات هذوما يعنيو نفس الكلام، معناتها les trois sont une bonne justification. تنجم تختار اللي تساعدك فيهم وتجاوب عليها. فما une quatrième méthode اللي ما حطيتهاش لهنا على خاطر elle ne s'applique pas للكا هذي. هي وقتاش؟ هي فرضا قبل الكيستيون هذيا سألك على الكوفيسيون دو كوريلاسيون، قال لك احسب لي الكوفيسيون دو كوريلاسيون، ومن بعد سألك السؤال هذا. كي يسألك السؤال هذا فما حاجتين، كان انت مصور قبل نياج دو بوان تنجم دونك tu peux répondre une des trois réponses هذوما، وكانك ماكش مصور النياج دو بوان اش تقول؟ تقول الكوفيسيون دو كوريلاسيون اكبر من 0.7. Donc, il y a une corrélation forte qui est active 0,95, donc une corrélation très forte. Et donc, le coefficient de corrélation est fort ou très fort, permet d'envisager un ajustement affine. هذه وقتاش نستعملوها؟ نستعملوها إذا سألنا قبل
على الكوفيسيون دو كوريلاسيون. دونك نتعديو توا الكيسيون اللي من بعد. Donc, on va répondre à la question petit 1, petit c. Fait le petit c, je te calculer les coordonnées du point moyen G de ce nuage et le placer. Donc, on va répondre à cette question. قبل ما نجاوبوا على السؤال نعملوا un récapitulatif. احنا شنو نعرفوا على البوان جي البوان موين جي؟ نعرفوا حاجتين عليه. أول حاجة اللي هو il a pour coordonnées x bar et y bar معناتها la moyenne des valeurs de x et la moyenne des valeurs de y. هذه الحاجة الأولى. والحاجة الثانية نعرفوا اللي هو il appartient للدروات نتاع الريغريسيون. دونك توا خلينا نجاوبوا على السؤال. شنو باش نعملوا احنا بور بلاسي لو بوان جي؟ شنو حاجتنا باللي كوردوني نتاعو اللي قلنا اللي هما الاكس بار والاي بار. الاكس بار كيفاش نحسبوها والاي بار كيفاش نحسبوها؟ تو سامبلومون ان يوتيليزون لا كالكولاتريس. تاخذ الكالكولاتريس نتاعك تدخل لي بوان نتاعك الكل في الكالكولاتريس، من بعد سلون التيب نتاع الكالكولاتريس عندك اون فونكسيون باش تعطيك الاكس بار وباش تعطيك الاي بار. اش تعمل انت من بعد؟ تجي من بعد انت الاكس بار في الكا هذايا لقيناها 5 هاي لهنا، والاي بار لقيناها 1500. دونك شنو نجي نعمل؟ دونك نجي نصور البوان دو كوردوني 5 و 1500. دونك كالعاده بور ديسيني ان بوان نجي لاكس دي زابسيس ناخذ البوان 5 نطلع مع بيربونديكولير، نمشي لاكس دي زوردوني ناخذ 1500 نطلع مع بيربونديكولير، والبوان دانترسيكسيون هو باش يطلع لي البوان جي نتاعي. دونك هكا نكونوا صورنا البوان جي نتاعنا ونجموا نتعداو الكيسيون اللي من بعدها. مي قبل ما نتعداو الكيسيون اللي بعدها جوست حبيت نقول لكم كان عندكم دي كيسيون كونسيرنون لي كالكولاتريس نتاعكم معناتها ما تعرفوش كيفاش تستعملوهم، ولا عندكم كالكولاتريس اللي ما لقيتوش كيفاش على الانترنت كيفاش تستعملوها باش تعملوا الاكس بار والاي بار ولا اي حاجه تبع ستاتيستيك، ما فما حتى مشكله. تخليو كومونتير من اللوطه وتون لوج لكم انا كيفاش تخدم معناتها الستاتيستيك على الكالكولاتريس نتاعكم ونجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. دونك توا نتعديو الكيسيون اللي من بعدها. دونك هكا نكونوا كملنا جاوبنا على البوتي تان الكل، وتوا باش نتعداو للبوتي دو. البوتي دو عندنا بوتي تا. في البوتي تا اش طلب لنا؟ قالنا déterminer par la méthode des moindres carrés une équation cartésienne de la droite de régression d de y en x. Réxo c'est la droite de régression d de y en x، خاطر بين y en x و x en y تفرق. دونك هات نشوفوا كيفاش باش نجاوبوا على الكيسيون هذه. Donc, احنا شنو نعرفوا على la droite de régression؟ La droite de régression نعرفوها أول حاجة elle va passer par le point moyen G اللي هو de coordonnées x bar y bar اللي حسبناه بكري لقيناه 5500 اللي coordonnées نتاعو واللي تراسيناه، وعنده coefficient de directeur covariance de xy sur la variance de x. وهيك علاش قلت لكم ثبتوا راهي c'est la droite de régression de y en x، خاطر كان جات la droite de régression de x en y رانا قسمنا على الفاريونس دو y مش الفاريونس دو x. دونك سي تري امبورطون نركزوا في الحكايه هذه باش ما نفصلوش فيها. دونك الجمله هذه لازمنا نكتبوها بور اكسبليكي الكوريكتور اللي السيد اللي قاعد يصلح ولا الانس اللي قاعده تصلح ان فاهمين فاش قاعدين نعملوا، فاهمين اللي الدروات نتاعنا راهي باش تتعدى بالبوان جي، وفاهمين راهو هذاك الكوفيسيون ديريكتور نتاعها. على خاطر علاش نكتبوا الكلام هذا؟ خاطر ريالمون مانيش باش نستعملوا الكوفيسيون ديريكتور. دونك احنا جوست نفهموهم رانا فاهمين، من بعد كيفاش باش نطلعوها ليكواسيون دو لا droite. En fait اللي نعرفوا اللي la droite elle a une équation de type ax plus b. C'est une droite affine بما انها une droite affine. Les coefficients a et b كيفاش باش نخرجوهم en fait من الكالكولاتريس ديريكتومون. كيف ما قلت لكم بكري une fois دخلتوا لي بوان نتاعكم الكل في الكالكولاتريس فما دي فونكسيون بريسيز اللي باش يعطيوكم الا والبي. في الكا هذايا باش تلقاو الا تساوي 61 والبي تساوي 1195. دونك ليكواسيون دو droite de régression شنو باش تكون؟ باش تكون y c'est égal à 61x مع 1195. دونك y c'est égal à 61x plus 1195 كيما قلت لكم بكري. اذا ما تعرفوش كيفاش تستعملوا الكالكولاتريس باش تخرجوا لي كوفيسيون هذوما والا باش تخرجوا اي حاجه تبع ستاتيستيك تنجموا تخليو كومونتير من اللوطه وانا نجاوبكم في اقرب وقت كيفاش تستعملوا الكالكولاتريس نتاعكم. دونك توا هكا نكونوا جاوبنا على الكيسيون هذيا ونتعداو للكيسيون اللي من بعدها. Donc, la question petit 2, petit a, une équation cartésienne de la droite de régression de d de y en x. Ou tu tout simplement de tracer la droite AB. Donc, il y a une chose qui va tracer la droite AB. Donc, pour dessiner la droite, كأي droite, il nous faut tout simplement deux points. On a déjà la droite de régression, je t'admets le point G. Donc, le point G. Donc, tout simplement, je prends un autre point. Où je trace ce point-là, on a dit une droite binette. Donc, on va calculer l'équation de droite de régression à l'année.
c'est y égale à 61x plus 1195. ناخذ par exemple le point d'abscisse 0 معناتها x égale à 0. هذا باش تتنحى شنو باش يقعد لي؟ باش يقعد لي 1195. معناتها في الزيرو le point l'ordonnée نتاعو 1195 à peu près هيك لهنا. ودونك شنو نجي نعمل؟ نجي تو سامبلومون نسطر الدروات اللي تربط لي دو بوان انفوكم. دونك باش تطلع لي دروات هذيك اللي بالازرق، وهكا نكون جاوبت على الكيستيون. ونجمو نتعداو توا دونك الكيستيون اللي من بعدها واللي هي اخر كيستيون. Donc la dernière question, petit 2, petit c, en utilisant cet ajustement affine, estimez le prix moyen d'un litre d'essence sans plomb pour l'année 2023. قلت لكم شي علاش احنا نعملوا في الخدمه هذه الكل، قلت لكم شي علاش احنا نلوجوا على une approximation affine le nuage de points نتاعنا، c'est pour faire des projections dans l'avenir. Donc انا كي نحب نعرف par exemple dans 2023 قداش باش يكون à peu près le prix moyen نتاع litre d'essence sans plomb en milli، دونك لازمني اون ايكواسيون، ما نجمش هكاك من نيواج دو بوان نخرجها ديريكتومون. دونك نعمل هالدروات دو ريغريسيون هذيا باغ لا ميثود دي موندر كاري باغ اكزومبل، ونحاول نطلع معناتها مش نحاول، نفوا عملتها اون فيت نجم نطلع في اي عام في الفيوتور نطلع قداش باش تكون الفالور نتاع الاي اي نتاعي اللي هي لهنا البري دان لتر ديسونس سون بلون اون ميلي. هيا تنجاوبو دونك على اخر كيستيون. دونك هو شنو حاجته بالبري موان ديسونس اون مليم في 2023 2023. دونك كيفاش باش نعملوها هذايا؟ اول حاجه سي كاسكون ريمارك ديجا قلنا هذايا من الاول بالكل. اون ريمارك اللي بين اون اني et l'année qui la suit, le rang de l'année augmente de 1. معناتها بين 2009 و 2010 كان le rang 1 ولا le rang 2. بين par exemple 2015 و 2016 كان le rang 7 ولا le rang 8. دونك كي نشوفوا 2023 قداش باش يطلع الرون تاعها. كان 2017 le rang تاعها 9، معناتها 2018 الرون تاعها 10، 2019 11، 2020 12، 2021 13، 2022 14 و 2023 15. دونك en fait تنجم تعملها بطريقه اخرى entre 2017 et 2023 قداش فما من عام؟ فما 6 سنين. دونك باش تزيد على الرون 9 نتاع 2017 باش تزيد 6 باش تلقى 15. دونك عرفنا توا الاكس اي نتاعنا هي 15. دونك كيفاش باش نطلعوا لي اي؟ اي بان تو سامبلومون en utilisant l'équation de la droite de régression. عندنا l'équation de la droite de régression y c'est égal à 61x plus 1195. دونك نجيو نعوضوا تو سامبلومون الاكس نتاعنا par 15 ونحسبوا. دونك تولينا 61 fois 15 plus 1195 اللي هي مش تطلع 2110. Donc à peu près le prix moyen d'un litre d'essence sans plomb pour l'année 2023 sera 2110 millim. وهكا نكونوا جاوبنا على la dernière question وكملنا l'examen هذايا. Donc ان شاء الله تكونوا فهمتوا بالكدا كل شيء. وكان عندكم دي كيستيون ولا دي كومونتير تنجموا تخليهم من اللوطه ونحاول نجاوبكم عليهم في اقرب وقت. كيف ما قلت لكم كان ما تعرفوش تستعملوا الكالكولاتريس نتاعكم في المود ستاتيستيك تنجموا تخليو ان كومونتير اللوطه افيك لو تيب دو لا كالكولاتريس نتاعكم وانا نجاوبكم في اقرب وقت كيفاش تستعملوها. وان شاء الله معناتها تكون نفعتكم وابيانتو في اون اوتر فيديو.